ودابا راكم عرفتوا انا فين جينا. حنا جينا لايكيا والمفاجاه نتسناوها لداخل. حبيباتي لاباس عليكم بخير، اموركم هانيه. حنا يلا وصلنا دابا لايكيا. كنا ربحنا معاهم، كندير واحد المسابقه في الانستغرام وفي الفيسبوك وشاركت فيها والحمد لله ربحت واحد البون ديال 500 درهم، يعني 500 درهم نقدر ناخذ به اللي بغيت. المهم هي هذه تربحوها معاهم ديال 500 درهم، واليوم قررنا ناخذ بها شي حاجه. خليكم تشاركوا معنا داكشي اللي غادي ناخذه وهانتوما معايا. برومو دايره 189. شوف بالنسبه لكم طايره بعت الكياسات ب 189 درهم. زوينه لاكارت.
صوت معايا ما عرفتش هذيك المقاطع هادو اللي بغا يدير فيهم شي اللي فيها الطومون تمشي للدار ان شاء الله وغادي نشارك معكم اللي غادي نوقع. لما انتهت هذا هو الشكل النهائي ديالها، وكيف ما كتشوفوا كنفكر ان شاء الله غادي ندير لها بابي من الفوق باش نبقى نمسحها وخيطها على الماء ما غاديش تتعادى. وبعد ما درت ليها البابي هذا هو الشكل النهائي، وانتم تقدروا تختاروا اللون اللي بغيتوا والشكل اللي بغيتوا. نتمنى لكم نهار مبروك، الله يعاونكم.